الواد البرنس البرنس ابو شكله. الواد اللي يعجب ببنت ويحاول يكلمها باي طريقه ويفضل يدور عليها واول ما يشوفها يقف على 4 رجول مش رجلين. ولما يفشل الموضوع في الاخر، اسمع بقى الاسطوانه. البت دي شمال. عرفت منين؟ يابا اسمع مني. ايه تاني؟ انت شفت بتنزل قصه من الطرحه ليه؟ اصلها قرعه. ماشي. ايه تاني؟ شفت مشيتها عامله ازاي؟ ماشيه بتدلع ازاي؟ انت بتشوف لبسها؟ انا الموضوع ده ما حصلش معايا، انا شفته بعيني. بس لو كان حصل معايا انا كنت ضربت الواد ده. مش ضربته، انا كنت علقته من بنطلونه في وسط الشارع بتاع البنت دي. بجد انت ليه يا عم بتتكلم عنها كده؟ انت مش كنت هتموت عليها؟ هو ليه فعلا البني ادم لما حاجه تروح منه ويكون ميت عليها يطلع فيها عيوب الدنيا والاخره؟ ليه ما يبقاش اول حاجه زي اخر حاجه وتبقى جميل وتبقى محترم؟ ليه بتحاول تطلع نفسك مقشف او ان انت مش لاقي حد فتغلط في بنات الناس؟ انضف. انت لو احترمت رأيها من الاول وبعدت، اكيد ربنا يرزقك بحاجه احسن. بلاش. البت مش شمال والله، انت اللي شمال.